بمناسبة مولد الرسول عليه أفضل الصلاة والسلام، راح أسأل سؤالين. السؤال الأول: من الصحابي الذي كان يحبه رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ نكتب بالتعليقات. السؤال الثاني: ما اسم الغار الذي كان يتعبد فيه النبي صلى الله عليه وسلم؟ سهل. في سؤال ثالث: من هو الصحابي الذي نام في فراش الرسول في ليلة الهجرة؟ يلا اكتب بالتعليقات ونصلي على رسول الله صلى الله عليه وسلم. سلام.